بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، pamoja الرسائل الرمضانية للجالية البراوية siku ya kanda leo katika mwezi wa Ramadhani. موضوع yetu ni shukuru neema kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala hukumeze mwezi wa Ramadhani. أخي الحبيب، أختي الفاضلة، كم والله وتمنيوك كوا نحكم mwezi kama huyo kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala na kuwaghfir la dhambi zao. كم وتمنيوك كوا نحكم katika mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala na kuwafikira kwa katika rukuu na sujud na siyam na qiyam, lakini Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala pisize mauti kati ma baina yao na Ramadhani, ingine mauti kati tawakudirka. Kumbuka wenzao, kumbuka ahlio, kumbuka katika watu wenu wawe na waiwo tawakudirka Ramadhani na washtamanoka kwa wale kudirka Ramadhani, lakini Mwenyezi ndorsetemi na khudorsetewe kwa wawe nahkuma katika mwezi wa Ramadhani. فأنرى ميكونو إلو أخي الحبيب، أختي الفاضلة، شكرا مجيد سبحانه وتعالى ككواي خكمازي كركمازي ورمضاني وبهكم رمضاني إيواككوا مجيد سبحانه وتعالى نغسل لواني، إيواككوا مجيد سبحانه وتعالى نغسل غفر لذنبزو، إيواككوا مجيد سبحانه وتعالى نغسل بربوشا مكوساو ينتي كأجل إيون ديو مجيد سبحانه وتعالى قتيو كركمازي ورمضاني. نحترجك كواي لإسرائيل توبة قبل رمضان خنجليلا نا إسانك حس راحة نا لذة ككواوي نحكوذنا مجير سبحانه وتعالى نكو حس راحة يا رمضاني تنكو باشا وقتي ولا لحظة ولا دقيقة كرك دقائق زي رمضاني، بل زنت نكستلا كرك طاعة كرك عبادة فرقي ياكو نمينجيني ككواوي مجير سبحانه وتعالى هو في قليلة لسي توبة كركمازي ورمضاني ننكو حسا لدى يطاعة لدى عبادة. هاي بيقوي حي على الصلاة إلا وين متوكارة نفقة مسكتيني، هاي بيقوي حي على الفلاح إلا وين متوكارة نسولوك كو مجير سبحانه وتعالى نخوبا أولونغفو ننخوبا هداية. أخي الحبيب، أختي الفاضلة، رمضاني إيا مكتيك إنا وين فرصة يما بدليكو كوامنكو بدليكا من العصيان إلى الطاعة ومن الظلمات إلى النور. نقولوا كركميزة زاوة والمكتيكة، غفلة زاوة والمكتيكة، نكينجينا كرك نشاط نكرك حيوية يا رمضاني، كسل بعد عن الله سبحانه وتعالى زنت نكزوك بعيدي، بل نكوى قريبون مجير سبحانه وتعالى. واختامي تحكى سنران يا رمضاني آية مجير سبحانه وتعالى نحسو من هو ما تزين خطوانيك كرك ما تويو خلبيو إنحتتم خوفا من الله سبحانه وتعالى. أخي الحبيب، حبيبك المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وقت إتشنجلو رمضاني ظروف زي نا أحوال ذاك زنت استبدلك وما وقتاو تشنجلو أنا رمضاني حريا ونزم يتبدلك تشواني وانتو وكم عبدنا مجير سبحانه وتعالى وشبونغوزا كزيزاو وشبونغوزا كلا كتشنتو تشاو ككواو نملكنا مجير سبحانه وتعالى أيو نمازي وطاعة أيو نمازي وعبادة. رمضان كما إتكتولا شاهد لنا أو علينا، إتكتولا شاهدي ككواسش في زطاعة رانيك كما عبد الله مجير رانيك جسينا سلوا، أم إتكتولا نشاهدي إلوهيتو ككواسي تشوالي مكسلاني تشكو عبد الله مجير سبحانه وتعالى حق العبادة جسيون ديو تكون وانتو توكلة عبادة كركمازي ورمضاني ني أوجي وانتو توكلة توبة قبل رمضاني، ني أوجي وانتو توفن روزاو قبل رمضاني تياريك كو رمضاني نكو إنجللا رمضاني نغير رمضاني تيكو فنيزة اسمها فرقي قبل رمضاني وشلالة رمضاني رانيكي ونكولارة ونحبوتز عمري واو قبل رمضاني وشفوتا سجراتي نان رمضاني رانيكي تاسا وفوتا سجراتي. سبحان الله، رمضاني ثم صلى الله عليه وسلم هديره دريا شقي موت محروم نموت من جل رمضاني
نغفر له ذنبي زي أخي الحبيب إسخنجل لي رمضاني نحالي وتغفر له ذنبي زي أختي الفاضلة رمضاني محطة ككواوي نكور درويو نكور أنجلا كزيجاني ميتكوفا يخربون مجيش سبحانه وتعالى نيفاني كجسيو اشترجيني رمضانيين رانيكي مبدلكم مكرو إن شاء الله تعالى ربنا روحيو دعاء مجير سبحانه وتعالى نخص الحشة نربنا أهليو زمة الدعاء مجير سبحانه وتعالى نوصل الحشة مجير سبحانه وتعالى نشفانيا كركوانتو وإنجيلو كركميزي ورمضاني وتقبلي إلى أعمال زاو وتحفنوا أعمال صالحة وتحفرهشو نفس زاو ونتحفرهشو جالية ياو نكيشو سكوي قيامة أعمال زاو استحتقبلونا مجير سبحانه وتعالى نسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق والسداد صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.